السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته البنات. واخيرا قدرت ندير لكم واحد الفيديو، غيبت عليكم بزاف، مشيت للمغرب. نبداو يا اختي بالطواجن والشهيوات. كيجي الصيف نعيا ونقولوا ما غاديش نمشيو، ما نقدروش ما نمشيوش لبلادنا، كنتوحشوها، كنتوحشوا التراب ديالها، الهواء ديالها، اي حاجة في بلادنا كنتوحشوها. هنايا البنات قسمت لكم هذا الفيديو، هذه partie 1. مشينا خديت ال vol البنات، ما قديتش نصور لكم كلشي حيت كنت عيانه بزاف بنات، عارفين انايا دابا تحولت. وهنايا كي كتشوفوا المهم خديت جوج نتاع les vols باش نوصل لوجده. هذه وجده من الفوق يا البنات، يا الواغشات يا الواغشات، شوفوا كي دايرة الحبيبة ديالي وجده. هنايا طبعا من هنا وصلت البنات، لقيت الميمه ديالي موجده لي واحد البريريد نتاع اتاي دايزو الكلام، حيد ليا هذاك العيان نتاع السفر كامل، حيت كما قلت لكم ملي خرجت مع 5 نتاع الصباح، oui من 5 نتاع الصباح، ما وصلت للدار حتى كانت شي 7:30 نتاع العشيه. كاس مشحر دايزو الكلام يا بنات. البنات اش بغيت نقول لكم، كامل اللي كنهودوا كلشي البنات والنساء اللي متواجدين في الغربة وكتهودوا للمغرب، صراحة كنمشيو للمغرب، كنمشيو عندنا واحد الكانه، عندنا واحد كنموتوا على بلادنا بصح. صراحة الاغلبية العائلة والاقارب كيكرهوك بشي تصرفات كيداروا بصح. دائما نجلسوا بالحاجة الايجابية، نجلسوا اننا مشينا فوجنا، حيدنا هذاك stress، حيدنا هذاك الروتين ديال العام كامل. طبعا كنقول لكم انا من الجهة الشرقية وبالضبط بركانيه، ما يمكنش شي واحد يمشي للجهة الشرقية وما يمشيش لفزوان. مشينا يا اختي الفزوان، وولدي كيحمقوا وشنو هو يركب على الجمال، شنو هي ما يمكنش فيما كان شي جمل هو خصو يركب فوق منهم، ما كيخافش. فركبناهم على الجمال، لبسناهم هذاك الزي ديال كتختاري، فلبسناهم هذاك الزي الصحراوي المغربي وركبوا الكلاله على الجمال ومشاو ضربوا دويره. انايا كبيرة وكنخاف نركب على الجمال، كنت في الطلعة ديالهم منين كيجيو طالعين ومنين كيجيو هابطين كنموت بالخوف. بنات شكون اللي بحالي؟ المهم انايا هذه شحال البنات، انا كنهضر معكم من القلب وكنبغي ننصحكم من القلب، هذا حديث مغزول بنات. ما عرفش انايا الناس نتاع المغرب، ما ديش نعمم كل شيء، mais حنايا منين كنمشيو vacances هما ما كيفهموش هذيك الكلمة انت انني انا في عطله، عرفتي شنو هي كامل، وانا كان العام كامل كنضرب تماره، انا في عطله. فعافاكم منين كنمشيو للمغرب والبنات نصيحة، الا مشيتي اختي vacances حتى الكاس ما تهزيش من فوق الطابله، كنقولها لك سمعتي يا حبيباتي. وإلا كنتي تمشي للدار ديالك قبل ما تهبطي لدارك خصك تكوني موجده la bonne اللي غادي تعاونك في الشقا، واصلا ما خصكيش تشقاي، خصك تاكلي برا وتشربي برا. علاش تسمى vacances؟ الا ما مشيتيش وتمتعتي ليا وفوجتي ليا وتنساي الكوزينة وتنساي شنو هو التخمل وتنساي شنو هو النفيض، غير جلسي بعدا، اللهم تجلسي في دارك. فالبنات الله يخليكم ماشي تمشيو هنايا عام كامل كياكلني قلبي عليكم عام كامل نتوما تضربي تماره وتمشي عاوتاني للبلاد تضربي تماره، ça se fait pas، واخا تحيديها باللحم ديالك. المهم انا هذا هو ال programme ديالي. الوالدة مسكينه منين كتهبط، قبل ما كتهبط كنقلبوا لها حنايا على la bonne قبل ما تهبط باش ما تستعذبش. وحتى حنايا منين نمشيو صراحة تمشي كتبغي ترتاحي، كتبغي تخرجي، الاغلبية حنا كناكلوا في الزنقة، mais راكم عارفين شي مرات مع الصباح كتنوضي كتفطري في الدار ولا في العشية ولا في الليل. فبنادم كيمشي كيفوت العطله. الله يخليكم انا بعدا نداء، انايا اي واحد غادي الحمد لله كنمشي دائما للدار ديالي وداك الشيء، mais صراحة بنادم الا مشى عطله ما خصوش يقيس حتى في شي حاجة حيت راكي اصلا عطله. المهم البنات رجعوا هنايا من الجمال ومشينا، كانت واحد الحرارة، جلسنا في واحد الموضع بارد. وهاد فزوان البنات الماء نتاعو خاطر واتاي ديالو، شنو غادي نقول لك، شحال ما شربتي راه ما كتشبعيش بالاتاي ديالو. طلبنا واحد البريريد نتاع اتاي باش يحيد علينا هذاك الصهد. عرفتوا شنو غادي نقول لكم، انايا ما نعرف شحال من كاس شربت. طلبنا هاد البراد وبراد اخر. المهم من بعد قلنا كنا حايرين، قلنا ما عرفناش واش ناخذ الطاجين. عرفتوا شوفوا عرفتوا البنات اتاي راه كحل واخا اتاي صحراوي. هنا كنا متردين واش غادي ناخذ الطاجين، طواجن تبارك الله على الاشكال والانواع، فما عرفتش كنقولوا واش ناخذ طاجين ولا ناخذ شكون غادي يغلب، الطاجين ولا الشوا. واش غادي نقول لكم، الطواجن صراحة واخا حنايا هنايا في اوروبا انا دائما كندير طاجين في داري، يعني طاجين الخضرة، البرقوق، اي حاجة كنطيب في الدار نتاعي الطاجين. اشتهيت طاجين واخا كنطيبو دائما، وقلت غادي ناخذ، كنا ما بين طاجين والشوا. في الصح في الاخر يا اختي غلب الشوا، الشوا الشوا. البنات انا كما كان ما عنديش مع داكشي نتاع البريستيج، كيعجبوني الاماكن اللي كيكونوا شعبيه، كيعجبني الشوا نتاع الزنقه، المضاع هكا شعبيين بحال فزوان، بحال كي كنمشيو هكا في بحال وادامليل، بحال في طريق طنجه، هذوك المواضع اللي كيكونوا تما كيكون كزار، كتدخلي كزار والشوايه تما كتقولي له قطع لي منا قطع لي منا، هذاك الشيء كيحمقني. المهم بنات قضينا نهار في زوان. اي وحده مازال مشات يعني الجهة الشرقية ولا كتمشي للجهة الشرقية وما كتمشيش لفزوان فراك كتضيعي بزاف البنات نتاع الاشياء في زوان. top، انا كيعجبني. دوزنا النهار كامل، من بعد ما تغدينا دروك كان الحراره قلنا ما يمكنش نديو الدراري la piscine، ديناهم يشربطوا تما. فوتنا واش نقول لكم ما نعرفش شحال من ساعة حتى سدوا. المهم كان piscine وحده ما كانش زوج ولا ثلاثة، سدوا. المهم حنايا حتى سدوا عاد وخرجنا. طبعا البنات خصك كي كتهودي vacances خصك تستغلي تستغلي تستغلي، نساي ليا الدار ونساي ليا الشقة ونساي ليا تجلسي في الدار ويجيو عندك الضياف. اوهو اوهو، شوفي يا اختي بركان ديالنا حتى هو راه في تطور. شوفي يا اختي هذا الموضع في الشارع البنات كنت كنمشي له بزاف، هذا resto توين زويونه البنات، هما جوج ريستورات نتاع الميزمو دوانيو، يعني نتاع نفس مولشي كما كنقولوا. كانت كتعجبني بزاف البنات. كنصحكم الناس اللي يمشيو لبركان ولا اللي عايشين في بركان ولا المهم الناس تاع الناحية الشرقية، كتاكلي مزيان والماكله عندهم نقية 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 بزاف. كنا كنمشيو تما بزاف ناكلو تما. طبعا انا يا عاشقه الاتاي، ما يمكنش اتاي اتاي بالنسبة لكل مغربي بالنسبة لنا هو اللمه، هو الجماعه، هو العائله، هو تقاليدنا، هو عاداتنا. واخا انايا ممنوع عليا اتاي حيت فيا l'anémie mais ما نقدرش. البنات واش غادي نقول لكم، انا في هاد الهوده اللي هودتها صراحة سبحان الله كل مرة كتزيدي كتاخدي تجارب وكتاخدي expérience وكتاخدي مع البشر. تعلمت ان كما كنقولوا حنايا ديري الكلب عمره ما ينعدل. غتقولوا لي ابتسام كتهضري لنا حاجة كتدخلي لنا حاجه، انا هكا دايره. تعلمت ان الانسان بشحال من مرة كنتنازلوا كنقولوا معليش وكنقولوا غادي نوليو، يعني غادي نوليو نسمحوا لهداك الانسان ولا المسامح كريم ولا بصح. شوفوا راه شي واحد اللي راديل راه كيبقى راديل وصافي. وكنقول لكم واحد الحاجة ان كل واحد ربي كيحطو في المكان المناسب. هنايا اختي السعيديه وما ادراك السعيديه، ما يمكنش ما تمشيوش للسعيديه. اي واحد مغربي ولا ما نعرفش منين يكون مشي للمغرب خصو يمشي للسعيديه او في الصيف. هنايا كان نشاط كان نشاط كان نشاط. كنا في السعيديه كانوا دايرين المهرجان، كان يلا كيكملوا واحد المهرجان اللي كان في البحر، وبصح كانوا دايرين مهرجان اخر. كانت نايضه النشاط. ومن بعد قلنا غادي نمشيو للمارينا، mais تلاقيناها شوية خاوية البنات، تلاقيناها خاوية حيت صافي خوات. انايا راني مشيت في الاخر نتاع الصيف تقريبا، يعني الزماكريه كاملين رجعوا. mais زويونه مارينا حتى هي زويونه منين تكون عامره، يعني كما كتشوفوا هنايا الدنيا خاويه. Mais عجبتني زويونه صراحه. Mais عجبني فين كاين l'ambiance كثر كثر البنات. ففي السعيديه مشيت لواحد القنت عجبني بزاف. اول مرة مشيت لواحد الموضع ما عجبنيش، دايرين بزاف هذاك نتاع الواي واي. ومن بعد مشينا لبرافو وما ادراك برافو. ما سخيتش نخرج بتما البنات، c'est bien dommage ما الموسيقى ما نقدرش ندير الموسيقى، راكم عارفين التيك توك. من البنات ونسا حيحو حيحو حيحو، حنا كانوا طالقين الشعبي وما ادراك الشعبي والتحيار. ايوا اختي واللي عندها شي سالف تلقاتو تما وتحيرت. ايوا اختي وانا يا mon bébé d'amour قال لي شوفي اقسم بالله العلي العظيم وتحركي بهاد الكرسي حتى نخرجوا لك على راسك، والله ما ديري تشرشا وهي تجلسي. وانايا تعرفتوا ولا كان واحد المغني ما نقول لكمش خطير، واخا تكوني حجره يهزك. ايوا يقولنا اللي صليو على النبي وقفوا، يقول لي جلسي والله ما تنوضي، اللي بغى ميمتو يوقف، كيقول لي جلسي، كنقول له ما تبغيش ماماك انت ما تنوضش. المهم ما خلانيش نوض بهذاك الكرسي ولا نتحرك. بقيت واش راني بقيت كن vibrer في بلاصتي بلا خاطري، mais دوزناها زويونه بنات، زويونه زويونه. حنا رانا غاديين كنصحكم اللي مشى للسعيديه وباغي ينشط وباغي الشعبي وباغي الراي وباغي الرقاده وباغي كلشي، ما عليه غير يمشي لبرافو بنات. مكان محترم بزاف، فيه النساء الكبار، فيه الحاجات، فيه الاخواني، فيه الصغير، فيه الكبير، يعني مكان نتاع برافو. ها هو مكان نتاع العائله. OK صافي. هنايا البنات هذا نهار ثاني، هذا ختامها مسك. واحد النهار ما تلاقينا، بغينا راجلي كيقول لي بغينا الشوا بغينا الشوا، قلت له لا بغيت الشوا نوليو الفزوان. هو ما كانش شاف فزوان، قلت له نوليو الفزوان وغادي نوليو له في الليل وكيكون زويون. فولينا في الليل، واخا كان ما صحابليش غادي نتلاقاها انايا عامر، ما صحابليش نتلاقاها زعما فيه بحال هكا، mais مشينا retard ومشينا كلينا الشوا كما قلت لكم. هاد الشوايه ضحكوا عليا، قولوا لي اللي بغيتو، mais انا هاد الشوا نتاع الزنقة وبحال هكا ما كان لا بريستيج ولا الشيكي ولا بكي كيعجبني، والشوا نتاعهم كيكون بنين. طلبنا الكفتة، ما نقول لكمش الكفتة بنينه واساي، ما نقول لكمش اي حاجة كتناكلها في زوان كتجيني بنينه بنات. المهم كلينا داكشي اللي قسم الله صافي، وتمينا راجعين. وهنايا بنات بينتكم غير شوية السعيديه، ما كانش عندي الوقت بزاف باش ندير لكم الفيديوهات كاملين وداك الشيء. فمشينا للسعيديه واحد النهار، تبحرنا هذاك النهار اللي مشينا للبرافو قصرنا. من خرجنا قلت تشهيت انايا البيني السفنج كيعجبني، فخدينا السفنج. ومن بعد ولينا عاوتاني مشينا للسعيديه، خدينا السفنج وضربنا دوره. قال لك بغاو ولدي، قال لك والو بغيت هذاك كي كنقولوا لها حنايا ما عرفش، الصوفه، الصوفه كيقولوا لها الصوفه. صافي مشينا خدينا يا اختي التو ديالي الصوفه، وكان عاوتاني هذاك المعرض شوية لعب في شي العاب بحال هكا ماشي بزاف. المهم طلعنا عاوتاني شوية ولينا للدار يا بنات. هنايا البنات صافي هذه راها في بركان. هنايا كتشوفوني شوية triste، يعني حزينة، حيت صافي الغد ليه غادي نمشي. صراحة ما سخيتش من بركان، ما جلستش فيه بزاف، ما سخيتش بها هاد المرة بتاتا. ما كرهتش la prochaine fois ان شاء الله نجلس في وقت اكثر واكثر واكثر واكثر. صافي كتبقى مدينتك، كتبقى ارضك، كتبقى مانيش عارفه، ما كتسخايش به. هنايا مع الصباح قلت له غير سير جيب الفطور، ما فيا ما يدير الفطور. صافي فطرنا وشدينا عربية انقاد، درنا انقاد الرباط بنات. كتشوفوا ها هي كي وجده الحبيبة ديالي. كانت الصهد واحد الحرارة، واحد الحرارة ما نقول لكمش. الحاجة اللي ديتها البنات، راكم عارفين انايا الاهل نتاع الزوج ديالي من الغرب، فديت لهم، طلبت على واحد السيدة اكرام كدير هذاك الشيء واعر، طلبت عليها الكعك وطلبت عليها المقروط. حنا كنقولوا له المقروط هذاك اللي كيجي بالتمر لداخل، هما ما عندهمش في الغرب، فغلطت ودارت لي هي، دارت لي الكاطو نتاع التمر، عرفتو ولا بغيت نبو خدم، بصح معليش حتى هو عجبهم هذاك الكعك. ديت الكعك، هما كاين دايرين هذا الكعك المخمر البنات، وهذيك الحلوة نتاع التمر. ولنا تتمه، وما تنساوش لايكات.